إخواني أخواتي، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. نتمنى من الله أنكم تكونوا في تمام الصحة والعافية. حلقة جديدة من حلقات كشف الخبر، واللي غادي نحاولوا إن شاء الله كما المعتاد أننا نسلط من خلالها الأضواء على مجموعة من المواضيع. بالنسبة للموضوع الأول واللي غادي نخصوه لكركوز الجنرالات عبد المجيد تبون، واللي كيف ما مشى جاء عاد بخفي حنين من قطر أي دعم لهذه الأخيرة بانعقاد أو لا حتى المشاركة في القمة العربية، واللي قال عبد المجيد تبون بأنها غادة تكون في الربع الرابع من هذه السنة. ماذا جنى عبد المجيد تبون من هذه القمة؟ هادشي اللي إن شاء الله غادي نطرقوا له في التفاصيل. بالنسبة للموضوع الثاني وكيتعلق بفضيحة ديال رمضان العمامرة، واللي أثارت موجة من السخرية على مواقع التواصل الاجتماعي. عبد المجيد تبون كيخطب ورمضان العمامرة كيشخر. بالنسبة للموضوع الثالث في هذه الحلقة، المجلة الفرنسية جون أفريك واللي كتهتم بالشأن الإفريقي، النزاع المسلح لا زال قائما بين المملكة المغربية والجزائر، لكن يبقى الحل للنزاع المفتعل حول الصحراء المغربية هو خيار المقترح ديال الحكم الذاتي واللي تقدمت به المملكة المغربية سنة 2007. بالنسبة للموضوع الرابع والأخير واللي كيتعتبر بالأهمية بمكان، خصوصا بأن الأمر كيتعلق بتحالف جديد بين الخصوم ديال المملكة المغربية، جنوب إفريقيا، نيجيريا، النظام العسكري الجزائري وإثيوبيا. فهل هو تحالف ضد المملكة المغربية؟ هذا الشيء اللي إن شاء الله غادي نطرقوا له في التفاصيل. حلقة جديدة من حلقات كشف الخبر، واللي كيف ما عودناكم غادي نحاولوا إن شاء الله أننا نكشفوا من خلالها على حقائق، على مستجدات متعلقة بمواضيع هذه الحلقة، فابقوا معنا لمتابعتها حتى النهاية. إخواني أخواتي، وانتم كتابعوا المواد الإخبارية ديال هذه الحلقة، ما فيها باس أنكم تدعموا هذه القناة بتسجيل إعجاب ديالكم بهذا الفيديو، شرفونا كذلك بالانضمام ديالكم إلى قناة كشف الخبر، ثم في الأخير اتركوا لنا تعليقاتكم القيمة والبناءة المتعلقة بمواضيع هذه الحلقة. سلام الله عليكم. بالنسبة للموضوع الأول في هذه الحلقة وغادي نخصوه لكركوز الجنرالات رئيس الجزائر الشمالية عبد المجيد تبون، واللي كلنا كنعرفوا الهدف من الزيارة ديالو إلى مصر وكذلك إلى دول الخليج. الكل كيعرف بأنه الصدمة ديال هذا النظام لا زالت ما تمش الاستيعاب ديالها، خصوصا بأنه كل دول مجلس التعاون الخليجي تقف شامخة داعمة المقترح ديال الحكم الذاتي واللي تقدمت به المملكة المغربية تحت السيادة ديال بلادنا على كامل أقاليمها الجنوبية. آخر زيارة كانت لعبد المجيد تبون إلى قطر قبل لا يشد الطائرة مرة أخرى إلى الكويت، زيارة واللي كيشوفوا المتتبعون والمحللون السياسيون بأنها زيارة لا طائل منها، خصوصا بأنه كان الهدف الرئيسي هو أن تعود قطر أو أن تدعم انعقاد القمة العربية بالجزائر خلال هذه السنة. لكن خلال البيان الختامي المشترك بين الجزائر وقطر، واللي يتلى الاجتماع ديال الرئيس الجزائري أو رئيس الجزائر الشمالية عبد المجيد تبون بأمير قطر الشيخ تميم بن حمد آل ثاني، لم يتم التطرق إلى أي إشارة أو إلى أي موافقة ديال الدوحة على التوجه الجزائري بخصوص عقد القمة العربية هذه السنة. وبدا وكأن تبون غادر هذا البلد الخليجي بخفي حنين بخصوص الملفات واللي كان كينتظر دعم قطري بخصوصها. بيان ختامي واللي ما حمل حتى شي إشارة على أنه تم الخوض في ملف الصحراء المغربية، واللي فقط للإشارة فالدوحة قامت بما قامت به مصر، فقبل لا يركب عبد المجيد تبون في الطائرة علنت على الموقف ديالها بخصوص السيادة ديال المملكة المغربية على كامل ترابها، أكدت على أن الصحراء المغربية جزء لا يتجزأ من التراب المغربي، وبأن الوحدة الترابية ديال المملكة المغربية من الوحدة الترابية لقطر. مشاورات ومباحثات، لكن في الأخير لم تعلن قطر استعدادها المشاركة في القمة العربية خلال هذه السنة كما حددت الجزائر ذلك علنا، حين قال تبون قبل سفره إلى الدوحة إن موعد انعقادها هو الربع الرابع من العام، كما لم يحمل أي إشارة لمواقف الأمير تميم عن عودة سوريا إلى جامعة الدول العربية.
هذا المقترح واللي كتستخدم فيه قطر وكذلك السعودية حق الفيتو، واللي كان إلى جانب قضية الصحراء أبرز عائقين أمام تنظيم القمة العربية في مارس المقبل. وهنا نبغي نوضح واحد المسألة. تاريخ انعقاد القمة ديال الجامعة العربية كيتم في شهر مارس، هذه النقطة واللي سبق وشار لها وزير الخارجية المغربي ناصر بوريطة، واللي قال بأنها معدلة بقرارات ونصوص، وفي حالة إلى تمات الرغبة ديال كل الدول العربية في تغيير هذا الموعد فغادي يتم التصويت عليه. لكن لا يعقل أنه يتم الانعقاد ديال هذه القمة العربية سنة 2022 في شهر 11، ومن بعدها تعاود دار قمة أخرى في شهر 3. وبالتالي فباطنيا عبد المجيد تبون عارف بأنه يستحيل انعقاد ديال هذه القمة، خصوصا في التاريخ وخصوصا في ظل الأخطاء الاستراتيجية واللي ارتكبوها لا في حق المملكة المغربية لا في حق الدول العربية، خصوصا بعد ما دعموا العودة ديال سوريا إلى الجامعة العربية، بالإضافة إلى انتقادهم لتطبيع بعض البلدان العربية مع إسرائيل. لكن ظاهريا عبد المجيد تبون كيبغي يبين للشعب الجزائري بانه كيدير كل ما في جهده من اجل انعقاد القمه ديال الجامعه العربيه داخل التراب الجزائري، وفي الاخير غيقول لهم هذا كل ما في جهدنا. بالنسبه للموضوع الثاني في هذه الحلقه واللي كيتعتبر صراحه مهزله وفضيحه، قبل لا نطرق له غادي نخليكم مع واحد المقطع فيديو ولنا حديث بعده. ان قدرتنا كمجتمع دولي من منتجين ومستهلكين. صراحة فضيحة مدوية بالصورة والصوت. العمامرة ضربها بنعسة أثناء الكلمات ديال الكركوز الجنرالات رئيس الجزائر الشمالية والأمن يوقظه بعد سماع شخيره. هذه المسألة كتزيد تأكد لنا الاستثمار الناجح ديال النظام العسكري الجزائري في العجزة الأغبياء. كنشوفوا هذا العجوز الطاعن في السن، في العوض أنه يتفرغ للصلاة، في العوض أنه يتفرغ للعبادة، في العوض أنه يتفرغ للراحة، فلا زال هو في سن جد متقدمة كيقوم بتنفيذ الأجندة ديال النظام العسكري الجزائري، خصوصا لما كيتعلق الأمر بالضرب ديال المصالح ديال المملكة المغربية ومحاولة النيل من وحدتها الترابية. رمضان العمامرة في مشهد ساخر، في مشهد صراحة أثار موجة من الاستهجان داخل مواقع التواصل الاجتماعي، خصوصا لما بان بالصورة والصوت وهو في حالة سبات عميق، والصوت ديال الشخير ديالو وصل عنان السماء. هذا الصوت اللي غادي يخلي العناصر ديال الأمن المرافقة للبعثة ديال الجزائر الشمالية كتوصل لرمضان العمامرة ويحاولوا يفيقوه باش لعل وعسى يسكت من الشخير ديالو. رمضان العمامرة واللي تعرض لموجة سخرية عارمة على مواقع التواصل الاجتماعي بالجزائر الشمالية عقب الانتشار السريع لمقطع هذا الفيديو واللي كيبين رمضان العمامرة وهو النائم وراء تبون، حيث أجمع النشطاء الجزائريون على أن الوزير فقط عبارة عن دمية في يد جنرالات العسكر الحاكمين الفعليين. كما طالب آخرون بمنح إجازة طويلة للوزير العمامرة بهدف الراحة والنوم العميق خوفا من تكرار فضيحة جديدة. وأنا كنبغي نقول إلى هذه المرة خرجت فقط لرمضان العمامرة في الشخير، فمرة أخرى ربما يقضي الحاجة ديالو داخل هذه القاعة وغادا تكون الأمور كارثية، خصوصا إلى ما جابش معه الحفاضات. تحديات معا تتوقف على الخيارات التي ستتخذ اليوم. إن منتدى الدول المصدرة للغاز اليوم اللهم لا شماتة، اللهم أريحي البلاد والعباد وشعب الجزائر الشمالية والجزائر الجنوبية منهم. بالنسبة للموضوع الثالث في هذه الحلقة واللي كيكتسي أهمية بالغة، خصوصا بأن الأمر كيتعلق بالمجلة الفرنسية جون أفريك واللي كتهتم بالشأن الإفريقي، واللي أكدت بأن احتمال اندلاع حرب بين المملكة المغربية والجزائر الشمالية لا زال قائما، كما أن الحل الأنسب لإنهاء النزاع المفتعل حول الصحراء المغربية يتمثل في مقترح الحكم الذاتي. مجلة جون أفريك الفرنسية وفي تقرير لها أكدت على أن المغرب بات اليوم هو صمام الأمان في المنطقة،
وحسب ذات التقرير فلم تستبعد الصحيفة حصول نزاع مسلح بين المغرب والجزائر، ولا سيما بعد تخلي جبهة البوليزاريو الإرهابية الانفصالية على اتفاق وقف إطلاق النار، علما بأن الجزائر هي من تمدها بالسلاح وكذلك الدعم الدبلوماسي. أكدت كذلك المجلة أن التدافع السياسي والاقتصادي ما زال متواصلان بين الطرفين المغرب والجزائر، لا سيما بعد قطع العلاقات الدبلوماسية بشكل رسمي بين المملكة المغربية والجزائر الشمالية. أما بالخصوص ديال قضية الصحراء المغربية فأشار هذا التقرير على أنه لا وجود لحل حقيقي في القضية إلى الحكم الذاتي الذي لقي إشادة باريس وواشنطن، وهو الحل الذي دعت إليه المملكة المغربية منذ سنة 2007. بالنسبة للموضوع الرابع والأخير في هذه الحلقة واللي كيكتسي أهمية بالغة، خصوصا بأن الأمر كيتعلق بتأسيس مجموعة جديدة واللي فيها الخصوم والأعداء ديال المملكة المغربية: نيجيريا، إثيوبيا، جنوب إفريقيا والجزائر الشمالية. أما بالنسبة للجزائر الجنوبية فحدث ولا حرج. هذه المجموعة المكونة من 4 دول تم التأسيس ديالها بطلب من الرئيس النيجيري بوخاري ونظيره الجزائري والجنوب إفريقي وكذلك رئيس الوزراء الإثيوبي. هذا التحالف الجديد المكون من 4 دول تم تأسيسه على هامش الانعقاد ديال القمة الأوروبية الإفريقية واللي عرفتها بروكسل في الأسبوع الماضي. هنا كطرح واحد المجموعة ديال الأسئلة، فإذا كانت هذه المجموعة كتقول بأن بهذا التحالف الجديد فغادة تخدم القضايا والانشغالات ديال القارة الإفريقية، وإذا كانت كذلك هذه المجموعة كتكون من الأعداء والخصوم ديال المملكة المغربية، فالأكيد أنهم غادي يديروا واحد التحالف أو غادي يحاولوا يخلقوا مؤسسات ضغط بالتوازي مع الاتحاد الإفريقي من أجل ضرب مصالح المملكة المغربية. فإذا كان النظام العسكري الجزائري واللي صبح الشخير ديالو كيوصل لعنان السماء كيمشي عند دول عربية صديقة للمملكة المغربية واللي كتعلن على الاعتراف ديالها بمغربية الصحراء وكيطلب منهم مجموعة من المطالب واللي كتخدم المصالح ديالو، كتخدم الأجندة ديالو، وباش لعل وعسى يغير من المواقف ديالهم. فواش هذا النظام البائد غادي يصيب شي مشكل وهو يطلب من هذه المجموعة ديال الدول الأربع واللي كيف ما قلنا أصلا خصوم للمملكة المغربية، أصلا كيعترفوا بشي حاجة اسمها ميليشيات الوهم باش أنهم يناوروا على السيادة ديال المملكة المغربية والوحدة ديالها الترابية. على أي حال فإحنا اليوم على قرابة 50 سنة تاريخ اندلاع هذا النزاع المفتعل حول الصحراء المغربية، لكن رغم كل المناورات النظام العسكري الجزائري مشى إلى الإفلاس الاقتصادي رغم البحبوحات ديال الغاز والبترول، لكن الصحراء في مغربها والمغرب في صحرائه أحب من أحب وكره من كره. وفي نفس الوقت خاص النظام العسكري الجزائري وكل الخصوم والأعداء ديال المملكة المغربية يعرفوا بأن قضية الوحدة الترابية للمملكة المغربية هي قضية مقدسة عند الشعب المغربي، عند 40 أو 45 مليون مغربي ومغربية، واللي احنا مستعدين أننا نلبيو النداء ونفديوها بأرواحنا. إخواني أخواتي، إلى هذا الحد أكون قد أتيت إلى نهاية مواد وفقرات هذه الحلقة. شكرا لكم، شكرا لإصغائكم، وإلى لقاء قادم بحول الله.